مستمعينا، اليوم عندنا لقاء خاص، وهذا اللقاء هو ضيفنا واحد من أبرز العازفين العراقيين اللي ارتبط اسمه وإحساسه أيضا يعني بكثير من التجارب الفنية والراقية، ويا كبار من الفنانين العرب. لذلك مستمعينا الكرام، خلونا وياكم نرحب بالأستاذ عازف الكمان وأيضا في فرقة الفنان كاظم الساهر الأستاذ نوري الجبوري. رحب بأجمل ترحيب في استوديو برنامج المجلة الصباحية عبر الهاتف، وأيضا حدثنا عن البداية والمسيرة أيضا المهمة، وأيضا حدثنا عن أول لحظة حسيت بها أنه الكمان هو طريقك. تفضل سام. السلام عليكم، أنا سعيد جدا بالتواصل مع هذه الإذاعة الجميلة وأخي المخرج المبدع ومعد البرنامج مصطفى نزار. شكرا جزيلا لكم على تواصلكم معي، وأنا سعيد كل ما يعني أطلع من أحد قنواتنا الإذاعية أو التلفزيونية بالعراق، لأن أحس نفسي في داخل بلدي مع أهلي وأحبتي وأخوتي، وهذا واجب علينا أن نتواصل مع جمهورنا وحتى ما تنقطع صلة التواصل بيننا. البدايات كانت بسيطة من خلال مراكز الشباب في بغداد. ذلك الوقت كانت مراكز الشباب منتشرة في كل عموم العراق، وكان فيها نشاطات ثقافية موسيقية فنية رياضية علمية. فكنت أنا كالعادة باللا شعور أروح إلى غرفة الموسيقى وتعلمت أعزف على آلة الإيقاع. بعد أن أكملت المتوسطة نصحني أستاذ الموسيقى الله يذكره بالخير أستاذ نهاد والأستاذ سامي الشهيد وأخي وزميلي الفنان مايسترو علاء مجيد بالذهاب إلى محاسن الجميلة لدراسة الموسيقى دراسة علمية والتخصص بآلة موسيقية. فرحت محاسن الجميلة سنة 79-80 قبلت الصف أول، وتخصصت على آلة الكمان، وبدأت المسيرة من هنا بالمعهد. درست 5 سنين، أخذت الدبلوم الحمد لله، كنت من المتفوقين، وأكمل دراستي في أكاديمية الفنون الجميلة قسم التربية الفنية. تخرجت سنة 1990. الأستاذ عازف الكمان في فرقة الفنان كاظم الساهر الأستاذ نوري الجبوري، الفنان الجميل والخلوق. أيضا نرحب بك مرة أخرى، ويعني نسألك بخصوص أنه كثير من الناس يقولون أنه أنت يعني كان عندك أسلوب خاص بالكمان، بما يتميز الفنان نوري الجبوري. حقيقة أنا مزيج بين الشرقي والعراقي. العراقي الأصيل اللي بنقصد باللون العراقي اللي هو اللون الريفي، اللون المقام، لون المنطقة الشمالية، أمزج بيناتهم. أنا مولود في الأعظمية، وربيت في منطقة اسمها حي القاهرة، منطقة جميلة جدا شعبية ولكن بتمدن، يعني بيها الفنان بيها الرياضي بيها السياسي بيها كل شيء بيها، فكنت أسمع خليط من كل شيء. فأنا الآن لما أعزف يعني دائما أأكد على هويتي العراقية. فمثلا أعزف في مطرب، مرة كنا حفلة مع الفنان ماجد المهندس نوجه له تحية في مصر، فكان بيغني من نغمة العجم. فأنا لما قسمت له عجم، لأن كنت أتذكر غنى عيني عيني تيرا لا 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 لا، ونقسم شو سوى تيرا. الأخوة المصريين قالوا إنك عملت حاجة، يعني شيء مش عجب، حطيت حاجة. طبعا هذا يسمونه عندنا الجهارقة. الجهارقة هو جزء من العجم، ولكن الدرجة السابعة شوية تختلف، تصير تميل إلى الربع تون، يعني السي كاربيمول سويته. وطبعا أزيد من الكاربيمول، هو تحسه إحساس، يعني لا هو كاربيمول ولا هو كارديس، ولكن هذا تحسه بالروح. فلذلك أنا عكست، ما طورت يعني في شيء معين، ما هو موجود هذا. أنا أشتغل مع كاظم الساهر لما أعمل له السولو خلي شوي ريفي، والرجل بيفرح وينبسط والناس اسوي لهم حمداوي بنص صاله شوب. شنو المشكله؟ ما انت قدم اللي عندك، وبالنتيجه قدم الهويه بشكل حلو وشكل مرتب. فانا ما كشفت شيء، ولكن انا اسخر اللون العراقي في موسيقايا بالدول العربيه. فعلا، وانت كثير من الامور خصوصا الشرقيه العراقيه دائما ما انه تبرز في اعمالك، وخصوصا مع الفنانين في الحفلات. يعني اكيد حضرتك تاثرت بموسيقى معينة، قد تكون كلاسيكية أو حتى حديثة. يعني هل صار هذا الموضوع ممكن يكون أثر على روحيتك كعازف؟ التأثر جاء من خلال، يعني أنا كنت أدرس كلاسيكي في المعهد. يعني أنت لازم تدرس غربي تتعلم البوزيشنات والمسكة القوس يعني هو احنا نقول الغربي يعلم العازف الأساس الصحيح، مسكة الكمان، القوس الصحيح، التكنيك، التاتش، حتى الفايبريشن تتعلمه بالغربي. لما تنتقل للشرقي تكون جاي مهيئ، يعني عازف قوي، عندك تكنيك، تقرأ نوتة جيد، مسيطر على آلتك. في الشرقي هنا أنا روحيتك أنت،
تخليها تطلع هذا الشيء. الشرقي شوي يختلف عن الكلاسيك، يختلف انه في يعني الاصبع مثلا الغربي يعزف تا تي تا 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 تي تا تا مثلا، الشرقي تا تي لا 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 اكو قوة يعني بالعزف، وهذه الزحف او الكليسندر هذا يختلف. فانا تاثرت بالموسيقى الكلاسيكيه، بيتهوفن وباخ وموزارت وشوبان وشومان، درسناهم وسمعنا موسيقاهم وحضرنا حفلات الفرقه السيمفونيه، وانا اشتغلت في الفرقه السيمفونيه لحد 2000 انا كنت بالفرقه السيمفونيه. مبدع اكيد، وتعاملت مع كثير من فنانين كبار على مستوى الوطن العربي، تقريبا اغلب الفنانين شفناك في سنوات طويلة جدا وانت تعمل معهم. يعني كيف كانت التجربة مع الفنانين، وهل فعلا الفنانين يقولون مزاجيين وصعب التعامل معهم؟ يعني كيف ترى هذا الموضوع؟ التعامل مع الفنانين اكيد صعب عزيزي مصطفى. الفنان مزاجي. اليوم شفت اشوف فيديو بعث لي احد الاصدقاء عازف يقسم، ورا ما قسم صراحه ما قسم تقسيمه حلوه، المطرب التفت هيك يعني بطارف عينه نظره جدا مو حلوه. مطرب معروف طبعا، هو توفى الى رحمه الله، ما نقدر نذكر اسمه، ولكن المطرب مزاجي كالانسان العادي. يعني انت مزاجك مو يوميا انت فرحان وسعيد وكذا. لذلك اكو مطربين انا عملت معاهم يقول انا فلان اللي كان معاي احسن منك واقوى منك، بس انا ما ارتاح وياه يا اخي، انا ارتاح معك، انا فهمت نفسيته، فهمت هو شو يريد بهاللحظه. بالموال ما اعزف مثلا، بالموال لما يصعد جواب مثلا نتركب وحده، مثلا لما احسه تعبان ما انطي طبقه عاليه. مثلا الفنان حاتم العراقي يغني كرد السي او بيات السي، جواب كلش عالي ما شاء الله. كزميل له ومرافقه واعمل معاه فتره طويله، واقول له الكيبورد، اقول له حبيبي، يسوي له لا. ليش؟ لان زميلي وعرفه. لما تعزف مع فنان مثل كاظم الساحر، مجرد انه التفت هيك احنا حسي انا يعني واحد من الناس كثير عيون تكون عليه. ليش؟ يعني بيغني مثلا انا وليلى، فعند هاي المقطع الجواب يقول نريد واستوطن الاغراب في وزني، هذا دي احنا لازم نطيب ترام. صحكم مايسترو اخي وصديقي وحبيبي الاخ حسن فالح، لكن انت لازم تكون عينك على المطرب، تفهم روحيته، تفهم نفسيته شو يصير. لذلك اكو مطربين صعبين بصراحه. احنا بالعاميه العراق نقول شويه اكو نحوسيه بالموضوع. فعلا نحوسيه، وانت اكيد يعني اهل لهذا الموضوع، وكيف انه تقدر تحتوي الموقف بحسب خبرتك وتعاملك معهم. استاذ نوري، يعني جمهور اي بلد انه تحس قريب هو لموسيقاك وتفاعل اكثر بالحفلات، خصوصا انه انت يعني تزور كثير من البلدان. منو البلد اللي تحب انه يكون حفلاتك به مستمره؟ ونشوف اليوم ايضا التوجهات كثير من الفنانين اكثر بالحفلات صارت في الخليج، يعني اكثر من اي بلد اخر. بعد مثلا كانت في فتره من الفترات مصر مسيطره على يعني الفن والجمهور وايضا الحفلات اللي كانت يعني تكون هناك، لكن اليوم نشوف اكثرها في السعوديه، في دبي وغيرها ايضا من دول الخليج. أكثر جمهور يميل للموسيقى هو الجمهور الخليجي. الخليجي يميل للموسيقى العراقية لأن بالداخلي، يعني الكويتي حافظ أغاني أكثر مني لأن بالبصرة ونص يعني مواليد البصرة والزبير. السعوديين أيضا قريبين إن يعني البحرين اكثر، لذلك بنروح فنان عراقي بالبحرين. يعني ذاك احنا قبل فتره كنا مع القيصر في البحرين، الجمهور يتفاعل بشكل مو طبيعي مع اغانينا. يعني المغرب العربي لسه بعده بعيد على الاكسنت مال كلامنا، على المفردات اللي نقولها. لبنان يحبوا الاغاني، بعض من الاغاني، وما يحبوا كل فنان، يحبوا بعض الفنانين عندهم صعوبه بالاستلام الكلام، يعني كيف يفهم الكلام هذا الشعبي. يحبوا كاظم الساهر، يحبوا مثلا رحمه، يحبوا اصيل، يحبوا اللون، اللغه الثالثه، اللغه الفصحى شويه القريبه للعربيه. وبدأوا الآن يفهمون شوي بعض من أغانينا الجديدة اللي طلعوها الشباب بحكم الإيقاع والموضة الجديدة اللي طلعت، بدأت توصلهم. ولكن أكثر شعب قريب أنه يسمع موسيقانا ويتأثر بها هو الجمهور الخليجي. أكيد. يعني أكثر ما الشغل ده يصير بالخليج، لأن الخليج بيئة ما شاء الله، بيئة اقتصادية عظيمة. كمية السياحة الموجودة الآن في دبي، أنا موجود في دبي تقريبا يوميا يدخل حوالي 500,000 شخص أو أكثر سياحة، فنادق، بحيرات، ناس تستثمر، مطاعم، تسهر، اكو عشرات المحلات للسهر والطرب والكيف. تريد تسمع موسيقى اكو اوبرا، تريد ما اعرف اكو مراكز ثقافيه، اكو سينمات، اكو مولات، اكو فوق هذا كله اكو امان. تمشي بالشارع ما تشوف شرطه بالشارع، ماشي الحياه. لان انت من علمت الشعب هذا ممنوع وهذا راح تدفع عليه غرامه اذا تسوي، يلتزم بالسرعه ويلتزم بالحزام الامان ويلتزم بكل شيء وما يتجاوز، لما ياخذ شيء يدفع.
مو ينهزم من الباب الخلفي وكثير كثير أشياء. والسعودية أيضا طالعة بطلوع يعني كبير، مهرجانات الترفيه، ورزوا مبالغ خيالية لنجاح هذه. وده تشوف الفرق اللي بدها تطلع وليالي الملحنين الكبار اللي سووها. دعم أكبر دعم سوته السعودية إلى الفن المصري، الفن العربي والمصري خصوصا. شوف الآن كمية الفنانين المصريين اللي يعملون بالسعودية أكثر من 100 إلى 150 عازف. كل شهر أو شهرين أكو ليلة الموجي، ليلة عبد الوهاب، ليلة أم كلثوم، والدولة تصرف عليهم صرف يعني تكرمهم أيضا، وهذا الشيء اللي يجذب الناس. فعلا أستاذ نور، احنا ذكرنا الحفلات والمهرجانات خصوصا في الخليج العربي، وكيف أنه هناك اهتمام كبير في جانب الثقافة والفن والموسيقى بشكل عام. يعني احنا اليوم أيضا في العراق صارت كثير من المهرجانات وحفلات في العراق، في البصرة، في بغداد، في بابل، اليوم مهرجان بابل وغيرها الكثير أيضا من المهرجانات التي أقيمت. يعني ما نشوف حضور للموسيقيين المهمين اللي مثل حضرتك يعني. خصوص المهرجانات والحفلات اللي صارت في العراق واحنا ما نكون موجودين. والله يا اخي انا صريح راح اقول لك شيء استاذ مصطفى، اقسم بالله العظيم انا احلم يوميا او كل اسبوع تصير عندي دعوه بلدي او شغل حتى اروح البلدي، حتى اشوف اخواني واخواتي واصدقائي وديرتي. احنا ما تجينا دعوات، انا ولا مره جتني دعوه. مره رحت حفل ويا حاتم العراقي كان مال اتحاد الصحفيين، المره الثانيه رحت ويا رحمه، هاي اثنين، هاي دعوتين اللي اتذكرها. مره رحت انا بشكل شخصي، صار عندنا بعيد عنك عزاء. ومرة رحت للعراق، بعت بيتي بالعراق لظروف معينة، وهاي 4 مرات رحت من بعد السقوط لحد الآن ما تجيني أي دعوة. بس هذا مهرجان بابل سوي دعوة الفنان المغتربين، أجي أقدم وصلة موسيقية، ما يفكرون بهذا الشيء. وأزيدك من الشعربية أصلا احنا يعني يسمونا المغتربين، وكأنه أنا يعني أمي بريطانية وأبويا إيطالي، لك أنا عراقي بن عراقي بن عراقي. أنا صارت الظروف وسوري على الكلمة يعني، وخلتني أنجبر واترك بلدي واترك أهلي لظروف معينة. أنا الحمد لله ظروفي ليس سياسية ولله الحمد، ولا مطالب بشيء لا قبل ولا هسه، الحمد لله رايح بطريقي وجاي بطريقي. ولكن ظروف أخرى مش شرط تكون سياسية. صفيت كل شيء وجيت للإمارات والحمد لله. ما تجينا دعوات يا حبيبي، ما تجينا دعوات، لازم أروح أنا بشكل شخصي. يا أما تكون هناك قبالهم قابلهم، يا أما عندك علاقات من نوع آخر، علاقات اللي يعني علاقات سياسية أو أحزاب أو شيء. وأنا الحمد لله بلدنا موجود وإحنا نحبه مهما يكون. فعلا نفتخر بك أستاذ نوري، أكيد يعني تواجدك في كل مناطق الوطن العربي طبعا، وفي كل الدول تقريبا العربية، لا سيما أيضا الأجنبية منها، أنه حضراتكم تكونون موجودين وتمثلون العراق. نأمل فعلا أنه تكون هناك اهتمام في جانب الثقافة، ولا سيما أيضا الفنانين الكبار اللي مثل حضراتكم. للأسف نشوف بعض المهرجانات أنه يعني تستقطب الفاشينيستا والبلوجرز وغيرها، وفنانين مهمين أكاديميين على مستوى الوطن العربي هم عراقيين، ولكن للأسف يعني ما تستضافون في مثل هذه المهرجانات. خلي شوية نغير المود ونروح باتجاه المواقف. أكيد أنت شاركت الفنان الكبير كاظم الساهر، نوجه له كل التحية، اللي هو أكيد رفيق الدرب أنت وياه لسنوات طويلة في الحفلات. يعني شاركنا مواقف صارت بينك وبين الفنان الكبير كاظم الساهر، بالإضافة إلى أنه أنت دائما نشوفك في حفلات الفنان كاظم الساهر أنه تطلع تعزف سولو الشوبي، لازم يكون سولو الشوبي للعازف نور الجبوري. فيعني حدثنا عن هذه التفاصيل. والله موقف صار بيني وبين القيصر، احنا تدري انا ويا وسام من التسعينات يعني. نعم. هو والله ايش اقول لك، كثير مواقف. مره في تونس احنا عندنا حفله في ملعب، وانا عندي صوله تشوبي. الحفله المسرح مقابل صف الضيوف والدرجه الاولى ومليان، والمسرح بنص الملعب كره قدم يعني. فقالوا لنا خلوا الالات يعني بعيده وبس عدوا الاتكم، خلوا الاغلفه عفوا مال الالات بعيده. وانا بعزف رطوبه، فالشعر مال القوس ينزل، فالقوس خرب، ضبيته وطقت خرب، فجت الصولو والقوس خربان. فضحك ابو سام الله يعطيه الصحه، فقال لي شنو الموضوع؟ قلت له ما عندي غير بس اصفق له وهي شو اسوي يعني. القوس خرب بصف زميلي كان الاستاذ قصي عبد الجبار. نعم. اخذت القوس منه وعملت الصولو. يعني شو اسوي؟ قال لي ها شو راح اسوي؟ قلت له ما عندي حل، لو اصفق له اهل شو اسوي لك يعني. راح كثير ذكريات خاصه طبعا، اكثر ما نقدر نحكيها على الملا يعني أكيد العامه طبعا. ولكن انا اللي يفرحني بعلاقتي بالقيصر ابو وسام انه
يعرفنا من زمان ويعرف أخلاقنا ويعرف طبيعتنا ويحبنا ويثني علينا ويسأل علينا وعلى ظروفنا دائما. وأما موضوع تشوبي يعني أنا قلت لك من زمان وياه، يعني أيام بغداد يعني قبل ما يصير نجم خارجي ويطلع برا، يعني أنا من زمان أعزف له بالمطاعم اللي كنا نشتغل بيها، أعزف له صولة تشوبي. هو تدري يعطي كل ذي حق حقه، فشاف يعني أجدر واحد إنه ممكن يؤدي هذا اللون هو نوري الجبوري، رغم هو مو شيء صعب يعني على فكرة، ولكن يحتاج إلى روح وإحساس يعني. أوكي هو مو صعب، كلهم الأساتذة كبار وكلهم ما شاء الله بهم الخير والبركة وكلهم فنانين كبار وكلهم صولستية أيضا، ولكن هذا اللون يعني يراد له شوية واحد عنده روح الغربية ويقدمه بشكل حلو. أكيد أكيد، تحياتنا لكل الفرقة الموسيقية المرافقة للفنان الكبير كاظم الساهر لطول هذه السنوات، وهم يتحفون بالمقطوعات الموسيقية لا سيما أغاني الفنان الكبير كاظم الساهر. أستاذ نوري الجبوري، شنو جديدك؟ وهل هناك تعاونات أو مشاريع مقبلة ننتظرها؟ يعني سمعت أنه أكو مؤلفات، أكو بعض يعني السيديات اللي ممكن تصدرها مؤخرا. والله مشاريعي أنا دائما أقول شيء واحد، أقول لكل زملائي زياد راح تعزف مع فنانين ومع مطربين ومع فرق كلها ممكن تنسي، ولكن إذا عندك عمل واحد باسمك أو سيدي موسيقي باسمك يظل للتاريخ، لأن الناس تجي تقول هذا عمل فلان، بس أنت مع الفرقة ضايع يعني. حتى وأنا كنت أسوي صولو يعني كثير، كنت أقسم للمطربين أسوي صولوات. الآن عندي يعني قطع موسيقية ونفذت 2، واحدة هدينا يعني كانت مناسبة لقطر، هديتها لقطر وما اشتهرت لأن هم مناسبة رسمية، والآن أنا في صدد إعادة نشرها على صفحات التواصل. والثانية اسمها تكنو من توزيع الأخ تأليف الأخ الفنان شاكر حسن، وصورتها في لندن وأيضا خليتها بالمواقع وباليوتيوب على صفحتي. والآن عندي تعاون مع موزع من بوسنة، فنان كبير جدا. تدري البوسنة قريبة شوية للشرق، قريبة لتركيا، قريبة لنا، وإن شاء الله عندنا عمل إن شاء الله نشتغل عليه بعد ما أنا هنا في دبي. كل التوفيق لك أستاذ نوري في مشاريعك المقبلة والمستقبلية، وأكيد راح نواكبها إذا كان هناك أي جديد. يعني هذا يعني وعد المفروض أنه ترسل لنا كل الأعمال اللي تنزل لك حتى نتابعها. أيضا يعني أستاذ نوري نريد نعرف شنو رسالتك للجيل الجديد من العازفين. اليوم كثير من العازفين هم مثلا يدرسون في معاهد الفنون الجميلة وأكاديمية الفنون الجميلة، ولا سيما الهواة الشباب يعني، فما هي رسالتك لنصيحتك أيضا للشباب اللي هم مقبلين يعزفون أو يختارون آلة الكمان؟ يعني رسالتي للجيل الجديد أقول له إذا أنت شاب ولسه بادي بخصوص الكمنجة أحكي لك، قد ما بك حيل تتمرن وتتمرن كلاسيك، اترك الشرقي والعزف والتقاسيم والتصوير والفيديو والمعجبين، اتمرن كلاسيك، وخاصة أول 3 سنين من دراستك، خاصة أول 3 سنين لازم خلص تقبل على نفسك الباب وتمرين. وما شاء الله النوتات موجودة واليوتيوب موجود والمدرسين موجودين، والظروف أحسن من قبل بكثير، أحسن آلات موجودة ومراكز موجودة ومعاهد موجودة وكل شيء موجود. اتمرن أوكي. وللآن احنا نتمرن، صدقني أنا الآن أتمرن سلالم، أتمرن سكيلات، أتمرن يعني قوس، أتمرن تكنيك، لأن حتى تظل محافظ على مستواك وابتعد عن الغرور والأشياء السلبية، الأشياء السلبية، السهر، المشروبات، التدخين، المخدرات، هذه كلها مضرة، والتوفيق من الله. نصائح مهمة جدا أستاذ نوري، شكرا لك. عازف الكمان في فرقة الفنان الكبير كاظم الساهر، شكرا لك فنان نوري الجبوري. كنت ويانا ضيف في برنامج المجلة الصباحية، وكلمتك الأخيرة ما هي؟ الشكر لك أخي مصطفى على تواصلك معي، وتحياتي للبصرة وأهلها الطيبين. وأنا كثير أحب البصرة، وكنت أجي دائما مع الفنان محمود أنور بالبهو الإدارة المحلية وبالشيراتون، كثير أجيت مع فنانات أيضا، مع الفنان كاظم الساهر جينا أكثر من مرة، مع الفنان المضر محمد جينا أكثر من مرة. تحياتي للبصرة وأهلها الطيبين المضيافين، وإن شاء الله يا رب نتواصل دائما على خير ومحبة. أنا أشكرك جدا عزيزي، وأسف على الإطالة. بالعكس، شكرا لك أستاذ نوري الجبوري من دبي، كنت تحدثنا، وتحياتنا لك، وإن شاء الله نلتقي على خير ومحبة.